الحمد لله الذي جعل الشعب رمى باطش ودائما يصبح ما يطلش واذا بنشرا دنقل اسم معهشي واذا ربط فرامل ما تمسكش واذا صبب ترور ما يواصلش واذا دق سلف ما تشغلش والحضر الحضر ما اهلا بروق لا تركبشي واذا دق سلفة ما تشغلش وذنا عشرة يدفن حرافة تقعد وما تقومشي والحضر الحضر ما اهلا بروق لا تركبشي واذا انت مؤيد وما لقيت حد يرد معاه لا تؤيدشي وما لا عندهم مشخي يذبحك في مشي وما لا عندهم مشخي يذبحك في مشي ويقال الم كرو لكن يفتقي ام هوشه ما يهاوشي وتروح ديما غبارك تروح ديما غبار وعيونك تحرقك وانت ما تحدشي مدري تاصل بمعشى مدري ما تلحقشي واذا ركبت نهلا بروق كلهم كيوك لا تقربون شي واذا باك معاهم دلاله يقرب صلحه لا يتهوس شي اقول قولي هذا واتحضروا من نهلا بروق لا تركبون شي الحمد لله الذي قال ادي شي اذا ركبت معاه يقول لك اجبر على جنبك وإذا بك ثم حاضرات شأجر تروح محمل ذنبك وتوسل لك أي شيء وراد وما شاء تموت جوء وغبك وكأنما سيايرهم خفقا بقليبك وبيلك إجله تملي من سيايرهم زهبك هذا اللهم عليك بإسحاق محمد حاج ود الله بادر اللهم عليك بشيء باري فبشر كفراتهم وقرح مواطرهم وأبقى سيايرهم اللهم اجعلهم مغرزين ومؤطلين في كل خط قائمين اللهم اجعلهم من حادهم من دم يدس اللهم هذا قول عباد الله.